والله يا ابو عبد الله اعذرني. البارح اخوي عبد الله كان مستلم، واولاده اثنين كانوا تعبانين والله. وديتهم المستشفى، اخذ كل واحد منهم مغذية وخافض حرارة. والله ما طلعت الا الساعة 4، ولا كان ودي انام والله بدري واجي، لكن عاد الظروف يا ابو عبد الله. لكن ابشرني معك اعودها ان شاء الله.